السلام عليكم خاوتي، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة DSN DZ. ان شاء الله كامل تكونوا لاباس. فيديو هذا خاوتي مازلنا متواصلين نحكيو على العرس الكروي، هذه الفرحة الكبيرة يعني بين الشعبين الشقيقين المصري والجزائري. فنهضروا هنا على la finale تاع كاس الكونفدراليه الافريقيه، لان مباراة الذهاب انتهت بفوز اتحاد العاصمة 1-0. اليوم يلعبوا la finale. وش هو قبل la finale هذه راهو كاين خاوتي finale واحد اخر ما بين انصار شباب اتحاد العاصمة خاوتي وانصار الزمالك والمصريين كامل والعدد تاعهم في موشام دايرين. تعرفوا باللي البارح انتقلوا بزاف الجزائريين، يعني ممكن جدا هذوك المدرجات اللي عطاوهم ما يكفيوش. ما على باليش كيفاش راح يديروا، كاين بزاف ناس اللي راح يتفرجوا. راكم تعرفوا الجزائريين رايحين منها سياحة منها الاخر، واش هو يديروا لنا في واحد الحوايج مهابل كيما الفيديو اللي احنا نعطوا لكم دوكا. راحوا لواحد فما عند واحد السوق عندهم شعبي كبير فما، الفوا لهم واحد الاغنية جديدة وتشوف واش داروا مع المصريين فما، تدهش. هذه واعرة تاع كل فرعون عنده موسى. تفرجوا خوتي معنا الفيديو موراها نزيدوا نعلقوا عليها. انا نروح ونولي وانت يا زعلان، عايزة ايه حبيبي؟ المصرية يا محلاك، يوم نكتب سري ضربوا منه وجيبوا منا، عشان تبريه نجدة اللي يدنا كل فرعون عنده موسى بأرض جدتك يا محلاك، يوم نكتب سري ضربوا منه وجيبوا منا، عشان تبريه من جدو اللي يدنا عنده موسى لا لا، كل فرعون عنده موسى لا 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 لا، بدم جدادي روات المحروسة. انا نروح ونولي وتبقى انت يا زعلان، عايزة ايه حبيبي؟ والمصرية يا محلاك، نكتب سري ضربوا مني جيبوا منا، ورجعنا تبريه من جده ليدنا. يا الحمراء عليك الباصي في كابول كان يصبر من وعاصي الجزائر هياخدوا البطولة بكره من الزمالك، وانا اسمع عبد الرحمن الاهلاوي عشان الزملكاوي اللي بيقول على ابو زيزو سحاب. هيا هذا دوكا عباد هذا، اقسم بالله غير مهابل والله. كما يقول لك المثل هذاك تاع الفيلسوف الجزائري، صامت الكره الارضية بلا الجزائريين داخلين عندهم في السوق تاعهم في المحل تاعهم الفيلم اغنية بالمصريه تاعهم وتعايروا فيهم. en plus مش يعايروا فيهم، يعني كيما heureusement الاشقاء المصريين يعرفوا العقلية تاع الجزائريين باللي تاع مهابلو تاع ambiance وكذا وستحوا شي زعما ماشي يديروا اللي يديروا في قلبهم، هذه كل داخله يشتيو يضحكوا. راكم تعرفوا الجزائريين كيما هكا، surtout في كره القدم وين يروحوا يديروا هكا. اللي شفا على la coupe du monde تاع اللي داوها في قطر، الجزائر ما تكاليفاتش، وخي شفت هذاك في سوق واقف هذاك كيفاش قلبوا الدنيا الجزائريين، ولا العالم كامل يصوروا في الجزائريين، surtout مول الباف. يعني تحية ليه منا مع البيش وانا مول الباف هذاك مازالش بالنا مول الباف. l'essentiel خي شفتوا في قطر واش داروا، فما بالك انه يكون الفريق تاعهم ولا المنتخب راح يشارك. الامريكان ما فهمتش كيفاش عنده لا malgré ترامب هذايا المخبول هذايا، شفتوا كيفاش طلعوا تذاكر وكذا وازمة كبيرة. دوكا ما على باليش كيفاش راح دير، ممكن يقتنيوا الاتحادية تقتني التذاكر تمدوهم الانصار تاع المنتخب الوطني، ما على بالناش كيفاش. سمعت مؤخرا باللي سهلوا لهم في الفيزا ولا تاع الانصار المنتخب الوطني، parce que من قبل كان مصعبها، قال لك تسلك 15000 دولار باش تروح. دوكا الله اعلم، هذه التحضيرات، parce que الناس بزاف هم يكتبونا ويتصلوا ويقول لك واش الجديد تاع la coupe du monde والتنقل لامريكا وكيفاش وكذا. والاخر لحد الان الامور مازالت مش واضحة. هاي السلطات الجزائرية في تواصل دام مع الفيفا ومع السلطات في امريكا على جال تنقل الانصار. لحد الان مازالت ما بانتش حاجة واضحة. كي تبان شي ما حاجة خاوتي انا نطلقوها لكم مباشرة لهنا في القناة. l'essentiel خاوتي ما نطولوش عليكم بزاف، خليونا لكم الموضوع. ديرونا j'aime vidéo، partagez au maximum خاوتي، واللي مش مشترك في القناة هذه يشترك. السلام خاوتي.